شكلها مكرونة. مكرونة. بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. سبحان الله.
على الطعم. غير لونه.
كفايه كده، كمان واحده وخلاص. اعملي كمان واحده. ايوه. ايه زهقت بقى مش عايزه تدخل. انتي ما انتي عاملاها كويس اهو. بصي انتي عشان لازم تزقيها كده الاول ورا، كده ترجعي تاني. شكرا. امسكي ده، طلعي السناره. ايوه ايوه. احدفي بقى كده، احدفي هناك. انا نزلتها. مش مشكله، لميها. سوري. عادي. هاتيها من وراكي كده واحدفي. انا خايفه خايفه ليه؟ احسن اديك بالكاليماري في وشك. لا مش مشكله. ايوه، وديها على طول. يلا. ماشي شغال. لا استني، سيبيها تنزل الارض، سيبيها افتحي افتحي. سيبيها تنزل الارض الاول. اول ما لغايه لما تنزل. الحبل يثبت. اه. حلو الحدفه، اول مره احدفها على الكياك. اسحبي اللاين شويه. اسحبي كده حبه. فيها حاجه؟ اه. فيها ايه؟ فيها سمكه؟ مم. طب ما تسحبي. لا يعني شدة كده. طب شوفي. لمي لمي لمي. ايوه جبتلك سمكة. شاطره. بس حلو حلو حلو. نزلي تحت شويه. لا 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 لا، رايحه فين؟ نزلي بس تحت شويه. نزلي اللاين تحت شويه. فكي اللاين شويه. فكي اللاين. يعني ايه فك اللاين؟ فك الريل. بس كده. اقفلي. شاطر. سمكة بص قد ايه. قد ايه؟ انت بتسأليني؟ انت مش شايفة؟ شكل السمكة كيوت برضه في نفس الوقت. قلقانة عليا. تعملي زي مامي. ايه ماما بتعمل ايه؟ معايا سمكة. سمكة؟ دخلت الصخور. بس ايه السمكة اصلا؟ انا مش شايف حتى. ايوه ايوه. اه. الله. حريت تاني. ممكن اعملها؟ لا مش هتعرفي تعمليها، دي بلعة. بصي بلعة. طب ممكن امسكها لا لك؟ بلعة سيبيها عشان مش طب هتعرفي. امسكها لك طيب. تمسكها لي زي ما انا لازم امسكها عشان اطلعها. بصي بتعمل ازاي؟ بترقص. بغبغان. لا مش بغبغان، دي نوع. حريت حريت. بصي قد ايه فكت اهي. يا نهار ابيض. هي دي. يلا بقى نروح الحمام. يلا بينا، عايزين نروح الحمام. الله. ممكن اطلعها؟ لا دي بلعة، بصي عاملة ازاي بلعة. فكيت الكرسي التاني يا شباب وقاعد دلوقتي. انا بعيد عن الشط ب 300 متر. المسافة دي 300 متر او 250 تقريبا يعني. وبرمي هنا في حتة كده رملة وحواليها صخور، قصدي صخور وحواليها رملة. عندها السمك جعان هنا عشان مفيش حد بيطول الحتة دي من على الشط، بعيدة جدا. الله اكبر الله. ففي تأكيل تحت اهو. ايه، بنجرب رزقنا. حاطط الرصاصة فوق.
والسن تحت زي ما انتم شايفين كده. الشعر حط شعر 45 ورصاصة 20 جرام. انا دي المفضلة عندي، بحب ال20 جرام، مبحبش اتقل من كده، او ال8 جرام، ال20 او ال8 جرام دول بشتغل بيهم. ودلوقتي شغال بالرود اجلي ستيك. الاكشن بتاعها ميديوم لايت، طولها 12 25 الليبرا لاين. اوكي، وطولها فين الطول؟ مش لاقي الطول، بس هي 180 يعني عامة، هي 180 طولها. عمالة تاكل اهي. في ضرب تحتية. يلا، عايزة بس تبلع. حاطط سن كبير كمان. خدتها ودخلت على دي ابو لولو دي، أو ابو عدس. سمكة رزلة اهي طلعت معانا. السمكة الوحيدة اللي بتاخد البتاع السن وتخش على الصخور. نشوف هي ولا مش هي. يا رب ما تحرجنيش قدام الناس. هي عيب. سمكة رزلة. اول ما بتمسك السن بتروح تجري على الصخور وتمسك ببقها في الصخور. كنا مقطعين هنا شوية طعم اهو. نحط طعم كبيرة، نحط حتة طعماية قد دي كده كبيرة. هما بيفضلوا يخشوا ينهشوا فيها او يبلعوا، هما وذوقهم بقى. اديها مرة واشبك كمان مرة وابين السن كده، اي حاجة بسيطة. مش برمي بعيد، انا اهو جنبي عند الصخور. وفي ضرب هنا اهو اهي. اوبا، يلا بينا نشوف ده ايه. خلاص بلع. حفراية غالبا، بس حفراية حلوة، حفراية حجمها لطيف. عادي. بلع قوي مع حفراية لطيفة. اي توجع قوي، تقفل على الايد جامد. ماشي يا عم، ماشي يا عم، تعال سلكك دلوقتي. حلو ده.